سلام البنات، مساء الورد، مساء الفل والياسمين. مرحبا بكم في القناة تاعي رانيا ديزاد. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، صحتكم بخير. في هذا الفيديو نلقاكم كامل لاباس عليكم. كما شفتوا روتين مسائي في يوم تاع رمضان. ابقاو معايا ما تروحوش لبعيد ونشارككم. هنايا الدبشه قديمه هذه شويه وليتها راح تفسد خلاص، يبان راح نقيتها وراح نديرها بواحد الطريقه اللي يعني ما تجيش تفسد لي وتحكم لي مليح. نحطها في الكونجيلاتور درك تشوف. هنايا جبت هذيك الدبشه بعد ما نقيتها وقصيتها ملح، وراح نستعمل هنايا بورت مونجي والبابي فوي، ونحط ساعه هذاك لو بابي يعني الاول، ونحط فيه شويه برك ماشي كامل تاع الدبشه. اسمها هذيك اللي حنجبدها كلهم نستعمل منها طرف، ونزيد نحط ثانيه، نزيد نحط ثاني البابي، ونحط الطرف الاخر ثاني، ونقفل عليهم ونحطهم في الكونجيلاتور. اللي تحبي تستعملي تجبدي شويه تلقايها بلي صدقيني تحكم لك حتى شهر نورمال ما تفسد ما والو. هذه طريقه انا تفنينت عليها شويه مع اللون، مي درك لازم عليا نديرها. هنايا جيت البنات راح ندير لكم الكراتان اللي وعدتكم به، واللي هو تاع البطاطا وصدر تاع الدجاج. واش نحتاجو في هذا الكراتان؟ بسيط جدا. نحتاجو فيه بطاطا قصيتها هكا دوائر صغار، ونحتاجو صدر تاع الدجاج، الطماطم والبصله مقطعه طرف لي زيبيس كمون، فلفل حمار، فلفل كحل، الملح وشويه تاع دبشه والزيت بيان سور. يلا مع بعضنا نبداو الوصفه. هنايا انا حطيت زيت يسخن ومن بعد حطيت صدر تاع الدجاج، ومن بعد زدت البصله. هو نورمالمون البصله الاولى مع زيت بيان تتقلى، ومن بعد باش تزيدي لها هذاك حطيت هنايا لي زيبيس تاوعي كامل مع بعضهم ومعاهم الملح، نحركهم بيان ونخليهم يتقلاو. هذوك لي زيبيس قلاو بيان مع البصله واللحم باش يطلقوا البنات تاعهم. زدت لهم الطماطم، هنايا درت حبه تاع طماطم كبيره، زوج مغارف صغار تاع الطماطم المصبره ومغرف صغيره تاع هريسه، خليتهم يتقلاو بيان مع بعضهم. زدت لهم هذيك الدبشه باش تطلق فيهم البنه تاعها ونخليهم مع بعضهم. بعد ما تقلاو مليح مع بعضهم زدت لهم شويه تاع الماء وخليتهم يطيبوا مليح باش تولي لاصوص خاطره. هنا واش نحتاجو في صوص بيشاميل تاعنا؟ نحتاجو مغرف كبيره تاع زبده، نخليوها تذوب بيان على نار هاديه، ونزيدو لها مغرف كبيره نتاع لافارين ونحركو مليح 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 مليح. نحركو مليح، ملازمش يبقاو هذوك الكعابر هذوك. بعد ما ذابت هذيك لافارين في الزبده راح نحط لها هنايا شويه تاع الحليب ونخليها مع بعضها بيان. بعد باش نزيدو لها هنايا زدت لهم الفلفل الكحل وشويه تاع ملح، وتخليهم بيان يختاروا مع بعضهم على نار هادئه. وفي الاخير زدت لهم شويه تاع فروماج باش يعطيهم شويه البنه وقو مليح. جيت راح نحط هنا الكراتة تاعي. اول حاجه نبدا نحط البطاطا المقليه اللي قليتها في الطبقه الاولى، بطاطا مقليه وحدها سيتو، نستفها بيان ما نخليش يعني الفراغ، باش من بعد نحط الطبقه الثانيه. هنايا نديرو هذيك لاصوص تاعنا اللي طيبناها بسكالوب نحطوها بالنسبه هذه الطبقه الثانيه. هنايا بعد ما كملت الطبقه الثانيه جبت شويه تاع الفرماج قطعته طرف صغار وحطيتهم، وزدت لهم هذاك الزيتون الخضر. هذا شيء اختياري، الا ما عندكش ما ديريش، هو بيان سور يزيدهم بنه. وهذيك الصوص بيشاميل ديري شويه برك، ما ديريهاش كامله باسكو من بعد راح تحتاجيها. من بعد هنايا نجيو نعاودو نديرو الطبقه الاخيره واللي هي البطاطا ثاني، نحطوها نغلفو بها كامل الوجه نتاع هذاك الكاطا، ونعاودو نديرو الصوص بيشاميل تاعنا كيما راكم تشوفوا، نغطيو بها كامل الوجه تاع الكاطا خاطر تعطينا منظر مليح وقو ثاني روعه. هكا كيما شفتوا. من بعد ندخلوها الفور، نشعلوا عليها من تحت، ومن بعد كي تبشوا من تحت نطلعوها من الفوق حتى تحمر بيان. كما تعرفوا هنايا لما لازم ديما يطيحوا، ولازم ديما نغسلوه. ها ماكتي كملتهم بجهد كبير. توجه ديريكتومون الى طابل هذيك اللي ديما تشوفوني نخدم عليها. هي رفيقتي تقدروا تقولوا. نظفتها بيان بالجافيل ولومون باش تقعد نقي ديريكتومون. الكويزينير تبع ديما ايبان توجد تقول تخلي نقيها بخفيف هكذاك بركا تاع كل يوم، باسكو هي وحدها تحتاج نهار كامل باش تنظف. وهاكو على بالك موش فيها خدمه هاد الكويزين. نحيت هذوك الكوانين وقاعده ننظف فيهم على باش الاخرى على ما حبش تنحى، قالت لي مانيش راح نتنحى بقات لاصقه. قلت معليش نكمل ساعه هذو ومن بعد الاخرى نديروا لها حل. هذه
والواجهه تاعها حتى هي نفوتوا عليها هكذاك بركة بوخفيف. كما قلت لكم تحتاج نهار كامل الخدمه تاعها، بصح هذه يعني تاع كل يوم برك ماشي تاع. ولا البنات الكراطه تاعنا راهو جد ان شاء الله يكون باين يا ربي يكون عجبكم. فوالا كيفاش خرج الكغاطا نتاعنا البنات ان شاء الله يكون عجبكم. هذه الوصفه تاع نهار اليوم. طبعا مانيش بروفيسيونال في الطبخ بالصحي، راني نشارك معكم الشيء اللي نطيبه كل يوم. ان شاء الله بركه يكون ينال اعجابكم. حبوباتي ما تنسونيش بلي كومونتير، نحب نشوف رايكم، نحب نفرح بيكم ثاني، نعرفكم كامل ماذا بيا وبالجان ثاني. والبنات الجدد ما تنساوش تشتركوا، نحبكم بزاف بزاف. الى الملتقى ان شاء الله يا رب.